والد اخويا مراد مريض، طاح لينا اخويا، دينا للسبيطار، قالوا لنا خاصها عملية مستعجلة في اقرب وقت. العملية غالية بزاف اخويا مراد، الله يرحمك الوالدين، اللي كان عندك ما تسلفني سلفني، الله يرحمك الوالدين، اعتق خوك اخويا. لا والو ناشف. السلام مراد، كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ واخا عارفه ماشي بزاف باش تعرفنا على بعضياتنا، راني واقفة على واحد 800 درهم، الا قدرتي تسلفها ليا حتى نردها ليك. صافي كوني هانيه آية، غير صيفط لي ال compte bancaire ديالك غنصيفطهم لك دابا. حتى 800 درهم شي كبروها فيك. واخا واحد من صحابي عطاني بظهرو، قلت نشوف الاخرين ممكن يبان فيهم. الا كان عندك ما تسلفني حتى نرجع لك اخويا، الله يرحمك الوالدين. لا والو عشير، ما نقدرش. سير اصاحبي، انا يلاه تخلصت البارح نسلفك انت ماك مرا. لا لا لا، صاحبك ولدي واحد يكون حقيقي احسن من 100 مزورين. مع الاسف صحابي اللي اعتبرتهم جزء من عائلتي واللي اعتبرهم الوالد خوت ولده تخلاو عليه في اخيب محنة ليه. شحال كنت كنقول لك باللي الصداقة بالمواقف وماشي بالسنين، ها؟ واش مازال ما بغيتي تفهم باللي الصديق الحقيقي ديالك في هذا الوقت هو جيبك، هو الوحيد اللي غادي يعقل عليك نهار طيح بحال هاد الطيحه. دابا هادشي كامل راه وليت عارفو اصاحبي، قول لي غير شي حل اللي نقدر نعتق به الوالد. الحل الوحيد اللي عندك هو تمشي عند الحاج بوقراب. الحاج بوقراب بغيت تسلفني 11 مليون. مرحبا ولي، هاك. شكرا.